شباب لا تمسكي السكين، بعد ايدك. Wow. كريم حلاقة. شباب time out. Okay. غلطانة سويت كريمة حلاقة. Yay! Wow! Wow! ما عندي ولا كعب، كله shoes. ماما. Yes، جبت الكعب. يلا البسهم. Wow. ماما ماما، شو شفا؟ الكعب متعلق في العشب. Okay، الكعب متعلق. Yay! شفا ممنوع تلبس الكعبي. اسفة ماما. شفا عشان لبست الكعبي time out، يلا روحي. ثاني مرة ما بلبس كعب ماما. Yay! لا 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 لا. Yes. مين داخل السيارة؟ ماما؟ شبا ممنوع تسوقي السيارة. آسفة ماما. شبا روحي time out. يلا. ثاني مرة ما أركب السيارة. Yay! يلا قص سلطة حق ماما. سكين. أي سكينة؟ هذه. شبا ممنوع تمسكي السكين، بعد ايدك. آسفة ماما. شبا ممنوع تمسكي السكين، يمكن تقصي ايدك. يلا روحي time out، يلا. Yay! اوه اخيرا خلصت شغل. بدي اروح. ماما راحت. ملل. وهذا شكل اللابتوب والجدار وايد حلو، بس الطاولة شكلها مو حلو. اوه خلصت. شايفة شو سويتي في المكتب؟ شو سويتي في اللابتوب؟ في الجدار؟ ماما زينت المكتب. شفا انت ما زينتي، انت خربتي. يلا روحي time out، يلا. اوه حرام مسكينة نايمة. شفا شفا، شو خذي. شكرا ماما. عفوا شفا حبيبتي، بس ثاني مرة توعديني انك تسمعي الكلام. Okay. شطورة، يلا روحي العبي. Yay! يلا العب. Wow. Ew. Wow. Wow, sticker. شنب. شنب. اوه سوسو باخذ الصورة. ها okay يلا. شكرا. عفوا. Bye bye. صورة سوسو. لحية. صارت لي لحية. خليني اقصها. وحنان راحت اللحية. Yay. إذن شو صار فيها وإذني؟ شو اسوي حق سوسو؟ شو هالقناع؟ Wow وايد حلو. عيون. كل وجهي عيون. سلسال، تاج، مكياج. شو صار في وجهي؟ شو هالمكياج؟ هذا الشفة. اوه راح المكياج. Yay. خليني اخذ صورة ثانية حق سوسو. سوسو اخذ صورة انت واقفة. Okay شكرا. Bye. عفوا bye. شوفي ليش كل ساعة تاخذ صور. سبايدر مان. ثوب سبايدر مان. ثوب سبايدر مان. أكيد شبيسة تسوي لها المقالب. شوف أنت كنت تسوي لي مقالب؟ لا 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 لا. وين سوسو اختفت؟ أنا وين؟ كله بسبة شفا. خليني نطلع الصورة. أنا راوية. وحنرجع. أنا راوية. صورة شفا. تحولت إلى رجال. نظارات، كمامة. تحولتي لأفوكادو، تحولتي لمناديل.